خطورة الإنكار العلني على الولاة وما يترتب على ذلك من مفاسد، لكن هناك من يقول إن هذا من النصيحة ومن لازم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فما ردكم؟ بارك الله فيكم. هذا ليس من النصيحة، هذا من الفضيحة. نحن بينا هذا ليس من النصيحة. مسبة ولاة الأمور والإنكار عليهم أمام الناس وذكر معايبهم هذا ليس من النصيحة. النصيحة توصل إليهم سرا بين الناصح وبين المنصوح، هذه النصيحة. أما إظهار هذا على الناس هذا غش وليس نصيحة، والغش ضد النصيحة، ولكن هذا من التلبيس على الناس أو من الجهل بمعنى النصيحة. فالذي يقول هذا إما صاحب هوى وإما جاهل ما يعرف معنى النصيحة، ويقول هذا من إنكار المنكر. إنكار المنكر ما هو كذا. إنكار المنكر بالحكمة والموعظة الحسنة والجدال بالتي هي أحسن. وقد يكون إنكار المنكر منكرا في نفسه، إذا كان يلزم عليه حصول منكر أشد فهذا منكر في نفسه وليس هو من إنكار المنكر. والعلماء قسموا هذا إلى 3 أقسام: إنكار يتحصل معه زوال المنكر، هذا هو المطلوب. إنكار يتحصل معه منكر آخر، هذا أيضا ما يصلح لأن ما استفدنا شيء. والثالث أن يخلفه منكر أشد، وهذا فساد فلا يجوز أبدا. فالإنكار على الولاة علانية هذا يلزم عليه منكر أشد، يلزم عليه فوضى، يلزم عليه تخريب، يلزم عليه تفكك المجتمع، يلزم عليه تفرق جماعة المسلمين. هذا منكرات أشد والعياذ بالله. يا أخي، الله جل وعلا قال لموسى وهارون لما أرسلهما إلى فرعون الذي قال أنا ربكم الأعلى، قال فأتياه، ما قال وقفوا بالشوارع ولا وقفوا على المنابر أو مجامع الناس وقالوا فرعون سوى كذا وفرعون طاغوت وفرعون هو طاغوت صح، لكن ما قال الله لهم كذا، قال ائتياه فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. هكذا التوجيه الإلهي مع أكثر الناس وأشد الناس عتوا. فالطريقة الشرعية هي إيصال النصيحة إلى الوالي. الله جل وعلا قال لأفضل منك مع من هو أكثر مني وأشد مني فرعون، قال لموسى وهارون ائتياه فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. فأنت لما تذكر مساوئ الحاكم المسلم ما نحد يخلو من الملاحظات، إنسان بشر، فإذا وقفت تذكر مساوئ الحاكم المسلم على الناس يحصل بهذا مفاسد، فلا يجوز هذا أبدا، وليس هذا من النصيحة ولا من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. نعم.